نماز آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نماز ثنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية بسم الله الرحمن الرحيم. تکبیر اللہ اکبر. رکوع میں 3 بار کہیں سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. تسمیع سمع اللہ لمن حمدہ. تحمید ربنا لك الحمد. سجدے میں تسبیح سجدے میں 3 بار کہیں سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی.